Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akoum Faisal Madawi. Voilà une nouvelle vidéo. C'est une vidéo exceptionnelle qui est destinée principalement aux étudiants qui préparent leur projet de fin d'études et lorsqu'on parle des mémoires aussi. Alors, fin de la période Hadi, on est proche de déposer nos PFE. La plupart parmi vous, au niveau de toutes les facultés, au niveau de toutes les universités, كاين un délai, il est déjà تحدد. كاين واحد le délai au maximum mois 7, mois de juillet, à déposer les étudiants leur projet de fin d'études. Alors, fin de la période il y a une période estimée par exemple la faculté ديال مكناس à 14 jours même pas. Alors, les jours اللي بقاو, qu'est-ce que je dois faire? شنو هما الحوايج اللي خصني ندير فيهم باش le travail يولي perfectionné, يولي مزيان. Alors, je vais résumer la vidéo et je vais parler de 3 points principaux. Alors, الحاجة الأولانية هي أن au niveau de cette période, on doit finaliser notre travail. Ça veut dire quoi finaliser le travail? Ça veut dire خصنا نريفيزي داكشي ديالي. Parce que la révision, كنشوف داكشي اللي درت أنا. فرضاً غادي ندiscuter على un sujet qui est lié au financement des PME, par exemple au Maroc. واش جاوبت على la problématique قلت أنا quels sont les moyens permettant de financer les petites et moyennes entreprises au Maroc. Est-ce que j'ai pu traiter mon sujet? Est-ce que j'ai pu définir qu'est-ce que le financement? Est-ce que j'ai pu définir une PME? Est-ce que j'ai pu savoir et déterminer les caractéristiques de la petite et moyenne entreprise marocaine? Est-ce que j'ai pu faire une liaison entre le financement et la PME? Est-ce que j'ai pu savoir les défis des PME? يعني كنشوف واش انا جاوبت على السوجي ديالي وعلى la problématique ديالي اللي هو l'élément central au niveau de mon travail. واش تبعت les étapes ديالي كما يجب؟ درت une introduction, درت un chapitre, درت فيه des sections, درت فيه des petits paragraphes, درت un autre chapitre حتى هي, درت un troisième chapitre, pourquoi pas une étude empirique, sachant que fin de la période de Covid-19, il est difficile de faire un travail sur le terrain. Alors, les éléments leaders, la révision, c'est plus ou moins concerne le fond, concerne le sujet. يعني واش traiter le sujet كما يجب. الحاجة الثانية اللي خاصني نرد لها البال وهي أهم حاجة هي les fautes d'orthographe. Ça veut dire, est-ce que j'ai pu traiter et saisir le texte comme il faut? راه هنا المشكل. كاين des fois le titre كتكون فيها مثلا les entreprises ou un ACS. Alors c'est un problème. C'est un élément qui va dévaluer le travail ديالك. وردوا البال لهاد القضية. ردوا البال بزاف لي تيتر كبار. Alors باش نيفيتيو هاد الاشكال هذا ديال l'orthographe, il fallait mieux donner داك البروجي د فان ديتود ديالي نعطيه لواحد لامي ديالي او شي واحد عنده مع الفرونسي كما نقولوا, شي واحد اللي يقدر يقرا البروجي ويقدر يصحح لي فوت دورتوغراف. يعني فاش غادي يتشاف البروجي ماشي غير مني, انا نقدر نريفيزي ولكن انا نريفيزي ونعاود نريفيزي غير انا سا مارش با. نريفيزي انا ونعطي لواحد اخر وواحد اخر وواحد اخر. Sinon, le cas actuel, avec le groupement au niveau des PFE, un groupe fait 3 ou 4 étudiants, il fallait mieux que chacun des étudiants il fait la lecture totale ديال الPFE, ماشي غير البارتي ديالو. يشوف هنا ويشوف هنا ويشوف هنا. علاش؟ باش كنشوفوا الاخطاء ديالنا كاملين وكنيفيتيو كاع الاخطاء. هذه c'est un point très très important. Alors je répète, il faut réviser votre travail au niveau du fond, au niveau de ce que j'ai fait, est-ce que j'ai pu répondre correctement à ma problématique, est-ce que j'ai pu traiter mon sujet comme il faut, j'ai traité le sujet de manière structurée, داكشي نتابع مزيان. والحاجه الثانيه هي l'orthographe. يعني واش ما كاينش اخطاء ديال l'orthographe, واش ما كاينش مشاكل au niveau de l'orthographe. Alors deuxième élément, الحاجه الثانيه اللي هي مهمه بزاف هي la mise en page. Parce que la mise en page c'est la forme. Ça veut dire quoi la forme? La forme ديال الPFE ديالي. راه il n'est pas possible d'avoir مثلا واحد PFE اللي فيه un paragraphe مكتوب ب 12 بوليس 12 وواحد اخر مكتوب ب 14 والعنوان مكتوب ب 18 وعنوان اخر بحاله مكتوب ب 10 وواحد داير فيها 1 وما كايناش 2. الوغ هاد الشيء هذا سو سون دي زيليمون اللي مهمين بزاف. الوغ كاين هنايا في سيغتان فاكولتي كيعطيو دي نورم
كيعطيو certains éléments de base كيقول لك ها كيفاش دير هادي ها كيفاش دير هادي ها كيفاش دير هادي كيقول لك مثلا on veut avoir واحد بوليس 12 تكون مكتوبه بكاليبري تكون مكتوبه بهادي يكون لا لينيا 1.5 هذوك دي نورم ما كاينش المشكل alors que دوك لي نورم خاص ينطبقوا خاص داكشي يكون structuré selon les normes selon la charte pédagogique ديال l'université ولا ديال la faculté cependant في لو كا فاش انت غتخدم بطريقتك غتخدم داكشي ديالك خاص داكشي يكون منظم خاص داكشي يكون بحال كنقولوا متول باسكو لو طرافاي ديالك فاش غادي يكون مخربق راه سا مارش با سا فا ريفليتي فوتر ايماج راه لو طرافاي ديالك فاش غادي يجي تفكروا معايا فاش غادي يجي مثلا واحد العام ولا عامين ولا 3 سنين وتلقى العمل ديالك هو لي ريفيرونس ديال لاخرين يمشيو للبيبليوتيك ديال لا فاكولتي ويلقاو لو طرافاي ديالك الوغ كو خاصهم يقولوا هذا لو طرافاي مزيان خاصهم يشكروك خاصهم بحال كنقولوا يبقى داك لا كونتينيتي ديال ان داك لو طرافاي لي ان بون طرافاي ولا ان موفي طرافاي الوغ فاش كنهضر على ميزون باج كنهضر على بزاف ديال لي زيليمون هنايا كنهضر على سوا لي غرون تيتر كيفاش يكونوا سوا لي باراغراف ولا لينيا كيفاش تكون وتكون لي انترلين شحال الفرق ما بين سطر وسطر شحال العنوان شحال خاصو يكون فيه الترقيم ديال العناوين زائد لي سورس هذه واحد لو بوين نيسيسير فاش كنهضر على لي ريفيرونس لي نوت با باج سو سون نيسيسير سي اوبليغاتوار فاش كنت كتهز واحد الباراغراف كوبي كولي ردوا البال ليها الا كنتو درتو دي باراغراف كثارين سيروا رجعوا منين جبتوهم وديروا وحده دي بوين دي بوين هامني جبتها هذه منين جبتها هذه منين جبتها فهاد لو بوين هذا كاين دي زيليمون كاين دي نورم خصنا نديروهم فاش كنكون جبت انا شي حاجه جبتها من شي اوفراج اول حاجه خصني نكتب السميه ديال مول لوفراج كاين الكا فاش كيكونوا كوليكتيف كيكونوا كثار كيكونوا بزاف كندير مثلا سيمون بوين اش ولا مثلا دافيد ريكاردو ولا الكتاب ديالو وكندير انتر غيومي العنوان ديال الكتاب مثلا الكتاب ديالو هو تيوري جينيرال ولا مثلا كنهضر على التيوري ادمينستراتيف ولا على حسب الكتاب شنو سميتو ومن موراها كندير ايديسيون واش مثلا ديال دو نود واش ايديسيون اليت كاين ايديسيون وكنزيد فين دار في باري في ليون فين دار داك الكتاب يعني كندير حتى البلاصه فين دار وكنزيد معاها لا باج ها لا باج منين هزيت ديك ديفينيسيون ها لا باج منين هزيت هاد الباراغراف سا فو دير كنحط لا ريفيرونس كوم يل فو بوركوا باش داك لي ريفيرونس كيجي واحد اخر من موراك كيقدر كيشوف هذاك الكتاب اللي انت هزيتي منه ما كيبقاش محدود على داك الشيء ديالك حيت داك الشيء راه ماشي ديالك انت راه كوبيتي كوليتي سوف لو كا فاش كدير انت واحد كوبي كولي وكتغوفورموليها سي فري هذه ايفيت شويه ديال البلاجيا ولكن كتبقى ديك الباراغراف راه ماشي ديالك هذا الشيء باش كنعززو حنايا لو طرافاي ديالنا كنعززوه بلي سورس بيبليوغرافيك راه شحال ما كانوا لي سورس كتار شحال ما كانوا لي زوفراج لي زارتيكل كتار شحال ما هذاك لو بروجي شحال ما داك السيد كيبان انه خدم بزاف الوغ هذوك لي سورس كاملين كيتجمعوا وكيتحطوا فيغ لا فان في واحد لابارتي ديال البيبليوغرافي ديال لي سورس بيبليوغرافيك اللي هما مفرقين البيبليوغرافي كيكون فيهم لي تيز كيكون فيهم لي ميموار كيكون فيهم لي سيت ويب الوغ كيكون فيهم مجموع كلشي هذوك تا هما سون نيسيسير ولكن ما كنحطوش فيهم الباج كنديروا كلشي وكنحيدوا لي باج tout simplement. Alors, je vais essayer de vous montrer dans une petite vidéo qui va suivre comment travailler, utiliser les outils informatiques à mon profit. Ça veut dire كيفاش نستعمل وورد ليا نستافد منه كاين الحاله ديال انني نقدر ندير دي طابل ماتيير اوتوماتيك ندير ليست دي طابلو اوتوماتيك ليست دي فيغور اوتوماتيك هذه بزاف ديال الناس ما كيعرفوهاش. Alors je vais essayer de vous expliquer comment faire les trucs câblés. Et on passe à la deuxième vidéo.